من ديما كنسمعوا في الصيف بلي المغاربة اللي كيمشيو يدوزوا العطلة في الشمال كيتقهروا بالاثمنه وكيجيهم الغلا بزاف. ايوا اجي معايا في هذا الفيديو نوريك شي مأكولات والاثمنه ديالهم وتفرج في 16 الوحش ديال الغلاء في الريستورات حول العالم. نبداو بهذا ال glace هذا اللي الا بغيتي تاكلو خصك ت réserver عليه يومين قبل عند واحد ال restaurant سميتها Serendipity 3 في نيويورك في الميريكان. هاد ال glace هذا كيسوى تقريبا 1000 دولار اللي هي مليون سنتيم ديالنا حنا مغربيه، واللي كيجيبوا لك في واحد الكاس غير هو بوحدو كيسوى 70000 ريال ديال الكريستال، وكتاكلوا بواحد المعيلقه ديال الذهب 18 carats. اذا جاك هذا غالي فشوف معايا هاد البيتزا هادي اللي غير العجينة ديالها كتحتاج 3 ايام باش تخمر، كيسموها بيتزا لويس الثالث عشر في الطاليان، ولا بغيتي تاكلها خاصك تحط تقريبا 12000 دولار اللي هي شي 12 مليون سنتيم مغربية. اما 16 الوحش ديال الغلاء فهو هذا الساندويتش هذا اللي سميتو Grand Velas Taco اللي كتقدمو واحد ال restaurant في البلدية ديال لوس كابوس في المكسيك. هاد التاكو هذا الا بغيتي تاكلو خاصك تحط تقريبا ما يعادل بارتما في السكن الاقتصادي 25000 دولار، يعني تقريبا 25 مليون سنتيم مغربية. شخصيا صراحة ما عاقلش على شي حاجة اللي كليتها في شي بلاصة بشي ثمن اللي هو خيالي، ولكن قولوا لي انتم في التعليقات شنو هي اغلى حاجة كليتو في ال restaurant.